وهاد story انا نخلي لكم هنايا داك ال box ديال الاسئله، سولوني اللي عندها شي سؤال، جو اختي نتحدثوا، اللي عندها شي حاجة بغات تعرفها، اللي فهمتي، حتى نتوما كنستافدوا منكم بزاف الحوايج الصراحه. صافي، جو اختي نتحدثوا، ما كاين ميدار. كتعجبيني والله ملي كتعاودي معنا، والله كتونسيني والله. merci beaucoup حبيبي ديالي. واخا ما كنتوانش معكم بزاف حيت راكم عارفين حتى انا عندي اغراض وعندي شلا وبلا والو، ولكن اهم حاجة هو كلشي كتعرفوه عليا، واش فهمتي؟ يعني الا كان عندي شي غرض راه كنقولها لكم. اي حاجة درتها في حياتي نتوما الاولين. انا شوفوا دابا انا شحال وانا في ال social media، شي عامين، كن partager معكم كلشي، تخيلوا معايا كلشي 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 كلشي. وصافي، هادشي اللي كاين. ان شاء الله نبقى معكم ديما وان شاء الله. صافي، كنعرفش نهضر، صافي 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 صافي. المهم الله يخليكم ليا، والله تا كنموت عليكم وحق الله. قلت لكم الواتساب صافي مشى. انا قلت ليها البنات اللي واخا تعاود تشري نمره غادي تعاودوا تبلوكيوها ليها، حيت راه ما شاء الله البنات، شوفوا ما عرفتش شحال ديال البنات صيفطوا ليها، حيت انا story ديالي كيشوفوا 200 كاع ديال البنات، ولكن ماشي كلشي غادي يصيفط لها. بطبيعة الحال يكونوا صيفطوا لها ديك 800 بنت، 600 بنت، 500، بحال ما هكاك بغاو هاد الزيت، حيت ماشي 200 كاع ديال البشر غيصيفط البنات اللي بغاو الزيت، غيكونوا صيفطوا لها شي 800 بنت. صافي، الواتساب راكم عارفين تبلوكا ليها. donc غادي نقول ليها تصوب لكم page في انستغرام باش تصيفطوا ميساجات وما يمشيش ليها حتى هي، وتاخذ les commandes ديالكم وتبقى مرتاح. الواتساب راه 100% غادي تمشي ليها النمرة العاود خداتها. المهم بقاو على القرص، حيت page انستغرام باقا ما صوباتهاش. وصافي، بقاو على القرص، غدا ان شاء الله غادي ن partager معكم page في انستغرام اللي تقدروا تشريوه. الثمن ديالو راه ب 99 درهم وجوج ب 150 درهم، هادشي اللي باقا عاقله. وصافي، هذا هو. ما يمكنش على واحد القبول فك، كنحس بك بحال الا جالسة معانا وكنتعاودوا وماما كتحمق عليك. عيني غرغرات وحق الله. ناري، ما يمكنش شحال كتفرحوني. بزاف البنات كيقولوا لي واه عندك القبول. اختي ما عرفتش عندي القبول ولا لا، شوية عندي. اختي الله حتى كنحمق عليكم وحق الله. شوفوا، نتوما هما كلشي، وحق الله الا نتوما هما كلشي. نتوما هما اللي كتشجعوني، مش كتشجعوني، انا ماشي ندير حتى شي حاجة في ال social media، juste كن partager حياتي صافي، تندير شي حاجة اكثر، كن partager حياتي صافي. donc ما تندير والو. من هنا واحد العامين ولا 3 سنين راه ما غاديش نبقى معكم في ال social media، واش فهمت؟ راه ضروري واش. وصافي، راه اختي راه كنحمق عليكم، والله الا كنحمق عليكم، والله يخليكم ليا، والله يسهل على اي واحد قلبه بيض، والله يخلي لك ماماك الزين. بيت ينصحوني بعد، باينة مراكشيه، بيت ينصحوني بشي زيت ولا شي حاجه، راه شعري كيطيح بزاف ولا خفيف. شوفوا غدا بقاو على القرص، غدا ان شاء الله، حيت déjà كنت partagé ت معكم النمرة ديال السيدة اللي كتبيع هاد الزيت. هاد الزيت البنات كتصاوب واحد المراة كبيره، كدير فيه واحد الاعشاب، عرفتوا ريحتو كي دايره؟ اقسم بالله العلي العظيم الا واعر. البنات اللي بغاو يعالجوا شعرهم، انا دابا اختي راه كنعالج شعري كي طوال، كنقطع les pointes صافي. دابا ما نبقاش نقطع les pointes. هذيك النهار هي اخر نهار، حيت طوالت لي جهة وجهه لا. دابا لا، دابا راه مقاد، دابا راه غير منشفة كاع ما مصوبه. هاد الزيت البنات عرفتي كنقسم لكم بالله الا واعر. عرفتوا ريحتو ملي غيوصلكم؟ راه طبيعة الحال انا حيت باقي ما وصلت حتى شي واحد، حيت كنت partagé معكم النمرة وبزاف البنات صيفطوا ليها ميساجات وتبلوكات النمره. تخيلوا معايا النمرة تبلوكات، ودابا ما صافي، النمرة الواتساب مشى، كلشي مشى. اجي story جاي، story جاي نكمل لكم. انا باقا معكم في انستغرام. واش تجريو عليا؟ راه ما غنمشيش خصو، واخا تجريو عليا ما غنمشيش. هاني تندغوني، ديك المثل ديال ندغك وما نصرتكش، تندغوني وما تصرطونيش. صافي، هادشي اللي كنشوف، هذا حليتو قبيلة وبقى داير بحال ما هكا. صافي اختي، هادشي اللي كان. انا معاكم في الانستغرام، ما كاين لا زواج لا خطبه لا والو. امتى غادي نفرح بيك وديري السند ديال حياتك؟ شوفوا انا دابا ما كاين والو، ما داخله حتى شي relation. باش نجيكم بصراحه، كيف ما كنعاود لكم كلشي غنعاود لكم حتى هاد الشيء. انا ال caractère ديالي ماشي خايب، خايب بزاف. donc انا باقي ما لقيتش، ماشي باقي ما لقيتش، اصلا ما تنقلبش، واش فهمتي؟ يعني داكشي مكاتب، واللي دارها الله هي اللي كاينه وصافي. انا زعما اللي قلت لكم دابا حاليا انا ما داخله حتى شي relation، حيت انا راه ما كان مش كيفاش نشرح لكم، ولكن ال caractère ديالي خايب بزاف، مغياره بزاف، فيا حب التملك، كنبغي الحاجة كنبغي ديالي بوحدي، حتى شي حاجة اخرى، واش فهمتوا؟ مريضه شوية في راسي، فهمتوا؟ يعني حاليا باقي ما. ماشي باقا ما لقيتش، ما كيبانش لي شي واحد اللي غادي نكمل معاه حياتي ومناسبني، فهمتوا؟ صافي، هادشي اللي كاين. صافي، حاليا اختي راه ما كاين والو، انا باقا معاكم في انستغرام. اش من gamme كتستعملي شعرك؟ شوفوا البنات، بالنسبة لحاليا انا ما تنستعمل حتى شي gamme لشعري. ويلي ويلي، شنو هي هاد الكلمة تاني لشعري؟ المهم انا ما كنستعمل حتى شي gamme لشعري دابا حاليا من غير هاد الزيت الطبيعي هذا. البنات راه شهرين وانا كنستعملو، كيطول واعر واعر وكيكثر وكيطول وكيحبس تساقط الشعر. من غير هاد الزيت ما تنستعمل زعما حتى شي gamme زعما كنشريها ولا شي لعبه، فهمتوا؟ ان شاء الله ملي غادي نكون كنستعمل شي gamme غادي نبارطاجيها معكم، ولكن حاليا ما تنظنش انني نكون كنستعمل شي gamme، حيت فهمتوا انا بغيت نتبع لشعري غير هاد الزيت صافي، حيت الزيت اختي طبيعي وعارفه اشنو فيه وعارفه من عند من واخداه، واش فهمتوا؟ يعني وشفت واحد la vidéo ديالها كيفاش كتصاوب هاد الزيت. هادشي علاش انا كنحلف لكم على هاد الزيت باللي راه واعر والريحه ديالو واو، والله حتى واعر. وصافي، هادشي اللي كاين اختي. شي حاجة اخرى راه ما كاين اصلا. شوفوا فيما story غيسير كنبغي نتحدث راه فيا الهضره. عافاك شي وصفه ديال الغلظ، راه حالتي دابا. هاد الحاجة اللي بغيتي انت انا حاطه على التليفون. ها شوفي، ها هو اختي، هاد la poudre راه زوين بزاف، ديما تنبارطاجيه معاكم. التليفون ولا شي حاجة اخرى من غيرو، حيت حاطه تليفون عليه شي حاجة اختي. شوفوا دابا الصيف البنات، اللي بغاو شي حاجة تكون زوينة وبثمن ناقص وتغلظهم غلظ زوين، ماشي داك الغلظ المترتر والحناك من هنا عندك جوج حنوكه، فهمتي؟ تكون واحد الغلظ زوين، شي تحنيكات المناطق الانثويه، المهم شي حاجة تفتح لك الشهيه. راكم عارفين دابا الصيف الناس كيبغيو يخرجوا يلبسوا، البحر، الضحك، النشاط، التصاور، فيديوهات. شوف رانا راه فهمتي، بحالي بحالكم، راني عارفه اختي الصيف كيجي تبغي واحد فهمتي واحد بعد حنيكات، ديري ميك اب يجي معاك، تمشي للبحر تضحكي. شوفوا هاد la poudre، شوفي غادي نوض ناخذو باش نبارطاجي معاك طريقه الاستعمال ونهضر لكم عليه. اجيو story.